السلام عليكم. أوميكرون، الصحة العالمية قبل أيام قالت والله ممكن نصف سكان أوروبا قد يصابوا خلال الأيام القليلة أو الشهرين القادمين على أكثر تقدير بهذا المتحور من فيروس كورونا. طيب يا سيد، وبعدين مع هالموضوع بدناش نخلص من كورونا؟ طبعا أنا اليوم بصراحة جاي أطمنكم، ما في خوف، ما في رعب من الموضوع. والدليل في أمريكا تم تسجيل في دراسة جديدة طبعا 52 ألف حالة تم تشخيصها بأوميكرون، مقابلهم 16 ألف حالة بدلتا. معنى ذلك انه دلتا يا دكتور موجودة؟ نعم موجودة دلتا، لكن للأسف احنا لما الإعلام بياخدنا والناس بتحكي كتير في أوميكرون أو في المتحور الجديد دائما بننسى اللي قبله. لا، دلتا موجودة، ودلتا هي الأخطر بالمناسبة. عارفين من ال 52 ألف حالة اللي تم تسجيلهم كم حالة وفاة؟ حالة واحدة لمريض كبير في السن. طيب 16 ألف حالة من دلتا، كم حالة وفاة كانت؟ 14 حالة. طب يا ترى هذا شو بدل؟ بدل على انه دلتا هي الاخطر وهي الاصعب. لكن للاسف الشديد يمكن في الفترة اللي فاتت هاي موجة انفلونزا موسمية مع اوميكرون، مع نزلات برد، مع دلتا، مع يعني مشاكل كثيرة بهالفيروسات اللي بتصيب الناس، وكله بيشكي من ضيق في التنفس، سعال، قحة متواصلة، خلل في حاسة التذوق، ألم في المفاصل. طب هذا كله يعني ممكن يكون أوميكرون وممكن يكون دلتا. أنا في هذه الحلقة بدي أخليكم تميزوا بين أوميكرون وبين دلتا بكل سهولة وبكل بساطة، بس يا ريت بدون قلق وبدون خوف. الأمر مش صعب، بل على العكس ممكن يعني بوسائل سهلة نتخلص من هذه الأعراض وهذه المشكلة حتى لو كانت إنفلونزا موسمية. وبالمناسبة الإنفلونزا الموسمية في كثير من الدراسات بتقول إنه قلت بنسبة 300%. طيب هل أوميكرون ممكن يكون نهاية الجائحة؟ أنا شخصيا أتوقع هيك، ممكن يكون فعلا يعني أوميكرون ببشرنا بنهاية الجائحة إن شاء الله، وتنتهي يعني سنتين أو أكثر من سنتين تقريبا من حالة من الرعب سيطرت على العالم كله في كل مناحي الحياة، وتعود الحياة إن شاء الله إلى الوضع الطبيعي. أول شيء بدنا نحكي فيه هو موضوع السعال أو القحة. كثير من الناس بقول والله أنا يا دكتور بعاني من قحة ومن سعال وإجت فجأة هذه القحة، هل ممكن أكون أوميكرون؟ لا يا سيدي، صحيح أوميكرون فيه سعال وفيه قحة، لكن إحنا لما بنقول بدك تكون عندك كورونا لا قدر الله لازم تفحص، لازم يكون. طيب والله يا دكتور والله كثير بقولوا والله هو أعراضه في ألم في المفاصل شديد. نعم صحيح، أهم ما يميز الإصابة بأوميكرون هو ألم في المفاصل والعضلات، على عكس دلتا. دلتا بكون إرهاق ووهن، ضعف عام دون الألم. ممكن يكون في بعض الآلام، لكن في أوميكرون بيكون ألم شديد لم يعهده المصاب من قبل. طيب إضافة إلى هذا الألم، التذوق والتنفس في أوميكرون مش موجود، يعني ما في معاناة من موضوع حاسة، ما بتفقد التذوق ولا بتفقد الشم. أما في دلتا قد تفقد الشم والتذوق. نيجي للعرض الأشهر ألا وهو ارتفاع درجة الحرارة. درجة الحرارة في أوميكرون بتكون موجودة، لكن أكثر وين بتكون موجودة؟ بتكون موجودة في دلتا، بل وتستمر لأيام أطول. مع أوميكرون ممكن يومين ثلاثة وبتنزل درجة الحرارة، لكن في دلتا قد تستمر إلى 5 أو 7 أيام في بعض الحالات. السعال في أوميكرون بكون سعال مصحوب ببلغم، يعني سعال شوية مزعج مع البلغم. في دلتا بكون جاف أكتر، لكن في أوميكرون الحلق فيه حكة أو هرش في منطقة الحلق. هذا أحد أهم ما يميز أيضا الإصابة بأوميكرون. أما في حال الدلتا السعال أو القحة بتكون من الصدر، يعني وكأنه من أسفل الصدر من منطقة من الرئتين بتطلع القحة، وبتكون مزعجة ومتعبة للمريض، وقد يتناقص تشبع الدم بالأكسجين في حالة دلتا أكثر من أوميكرون. يعني طبعا اليوم في فحص بسيط من خلال جهاز صغير بيوضع في إصبع اليد، هذا الجهاز بيقيس
اللي هو نسبة تشبع الدم بالأكسجين، للأسف بتكون في دلتا أكثر. وهذا طبعا من الحاجات اللي قد يعني لا قدر الله لو نزل عن 91 ممكن يستدعي دخول المستشفى أو حتى دخول العناية المركزة في بعض الحالات. طيب والله يا دكتور هيك الأعراض يعني تقريبا انفهمت وواضحة. في أعراض زي التعرق ليلا، بنلاقي المريض بتعرق ليلا في أوميكرون الإصابة بأوميكرون بتكون بصاحبها عرق في الليل. أما في حالة دلتا بكون في عنده قشعريرة أكثر، والقشعريرة دائما قلنا بتيجي مع ردة فعل ارتفاع درجة الحرارة. قلنا درجة الحرارة بتمتد لفترة أطول وبتكون أعنف في دلتا. صعوبة التنفس طبعا بتكون بالتأكيد في دلتا أكثر بكثير من أوميكرون. كده بنكون أجملنا تقريبا الفروقات. طب هذا كله ممكن يصير بالإنفلونزا العادية؟ ممكن يصير لكن بشكل خفيف جدا، يعني ما بصير صعوبة تنفس بالإنفلونزا. طيب يا دكتور شو رأيك في اللي بروح بياخد حقنة الإنفلونزا؟ وهذه أنا دائما بقول عنها كارثة صحية. حقنة الإنفلونزا اللي بيتم فيها خلط الكورتيزون مع بعض المواد أو مضادات الالتهابات اللا استيرويدية، سواء كانت دايكلوفينيك أو يعني الدكساميثازون، بيتم خلطهم. وأنا حقيقة لا أعرف ليش يعني بياخدوها، ما عندي أي تفسير. كتير بقول لك والله يا دكتور الكورتيزون بيعالجوا فيه كورونا. صحيح بيعالجوا فيه كورونا في حالات معينة لما المريض بيعاني من صعوبة بالتنفس ومن التهاب في الرئتين، لكن مش أنا عندي شوية إنفلونزا موسمية أو نزلة برد أروح أخذ كورتيزون، هذا خطأ. طيب المضادات الحيوية، هذه الكارثة المضاعفة. يا دكتور أوصف لي مضاد حيوي، أنا عندي التهاب. يا سيدي الالتهاب الفيروسي المضاد الحيوي لا يجدي معه نفعا. طب يا دكتور بيعطوا الازيثروميسين، نعم صحيح بيعطوا، حتى في الولايات المتحدة لا زال بيعطوه لحالات معينة، مش أي حالة نزلة برد أو إنفلونزا موسمية لازم أقول له خذ الأموكسيسيلين، خذ السيفوتاكسيم، يعني مضادات حيوية كتير للأسف صار البعض بيتناولها بدون استشارة الطبيب. شو نعمل يا دكتور؟ طيب أنا بدي أقول لك شو تعمل. أول شيء بدك تحافظ على سيولة الدم عندك. ارجع للحلقة اللي عملناها عن سيولة الدم، مهمة جدا. كتير من المرضى بيموتوا بفعل من كورونا بفعل تجلطات بتصير في الرئتين وفي مناطق معينة من الجسم ومنها الدماغ كمان، وهذا ثبت علميا. طيب أنا كيف بدي أحافظ على سيولة الدم؟ أول شيء اتحرك، ثاني شيء اشرب سوائل بكميات جيدة. سوائل، لازم تشرب سوائل كتير بالذات في الجو البارد، لأنه معظمنا بننسى السوائل، بننسى الماء تحديدا. طب بعد هيك يا دكتور السوائل الدافية لإيش مهمة؟ أفضل مقشع وطارد للبلغم هو الماء. الماء أفضل مقشع وطارد للبلغم. بيجي بقول لك يا دكتور أنا عندي بلغم والبلغم ثك يعني صلب متماسك، مش طري مش لين مش رخو، ما بقدر أطلعه. طب شو يا سيدي اشرب ماء دافئ. الماء الدافئ أفضل مقشع في الكون للبلغم. طيب ما بعد هيك والله يا دكتور انت يعني اخذتنا لكورونا. طيب ما احنا عارفين اجراءات اللي بنتبعها، كل العالم بتتبعها وكل العالم بيحكي فيها: التباعد، لبس الكمامه. لو في حد عندك انت شاكك انه مصاب حتى لو بالانفلونزا لكن انت مش متاكد انه هي كورونا او مش كورونا، اوميكرون، دلتا، انت مش عارف، يا سيدي البس كمامتين مش كمامه، ما تقربش منه، ما تستخدمش ادواته الشخصيه، احرص على انك تنظف ايديك وتغسلهم. وسائل لازلنا بنذكر فيها مره ومرتين ومية ومليون. طيب بعد هيك احرص على انك تتناول الفواكه الحمضية اللي بتحتوي على فيتامين سي. احرص على مستوى فيتامين د، الفيتامين العملاق اللي بيساعد بل ويقوي جهاز المناعة عندك. وسائل كثيرة ممكن نستخدمها. مش بس هيك، الزنك قلنا مهم جدا، والزنك بنستخدمه ليلا. واحد بيسألني بيقول لي يا دكتور الزنك قديش ممكن نستخدمه؟ 50 ملي جرام وبتاخد قبل النوم. كمان بيساعد على تهدئة الجهاز العصبي، بيساعدك على انك تنام. حتى بعض المرضى بيقول والله يا دكتور مع الزنك بطلت السعال والقحة خف عندي في الليل. فيتامين دي بنذكر 5000 وحدة دولية يوميا إلى 7000 حتى وصولا إلى 10000 للإنسان البالغ ممكن ياخذهم، أو في الأسبوع ياخذ 50,000 وحدة دولية عبارة عن قرص. ممكن بعض المرضى يقول أنا والله ماشي على الحقن، حقنة واحدة شهريا. يا سيدي أيا كان
طريقة العلاج أو اللي هي جرعة العلاج، المهم تحافظ على مستوى فيتامين د في جسمك. بالمناسبة فيتامين سي دائما بنقول مش تروح تاخده عند الإصابة، لا، فيتامين سي فيتامين وقائي، يجب انك تحرص قبل ما تصاب. ان شاء الله ما بتنصاب بأي شيء، بأي لا أوميكرون ولا غير، ولا حتى بنزلة برد ولا بإنفلونزا، لكن لا قدر الله لو أصبت يجب أن يكون فيتامين سي عندك مخزون منه في جسمك. صحيح هو فيتامين ذائب في الماء وبيتم التخلص منه بسرعة، لكن عود جسمك على تناول حبة برتقال واحدة يوميا، أو حبة كيوي، حبة جوافة، الفراولة، الفلفل بأنواعه، كله بيحتوي ما أكثر مصادر فيتامين سي. مع أطيب الأمنيات لكم بالسلامة دوما، وأن ينتهي هذا الوباء وتعود الحياة إلى طبيعتها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.